بكم سيدي فرج، وهذا هو سيدي فرج، هذا هو ال fort تاعنا. عنده اثار من دخلت فرنسا والحمد لله استقلينا، وال fort تاعنا لاباس، عندنا بلادنا الحمد لله، عندنا سياحة مليحة، عندنا شوية d'électrique شوية ناقصين et pas tellement اللي باش قال بلادنا ماهيش مليحة. وان شاء الله حنا نتمناو باللي تكون البلاد هذه ان شاء الله les forts هذو كاع يتسقموا. كاين عندنا شوية des problèmes في ال nettoyage، هذا ماشي حاجة اللي bien sûr قادرين اختي، وش بيك، هذا حاجة اللي ماهيش حاجة مستحيلة، ها c'est pas كيما نقولوا حاجة اللي من المستحيل. وشنو خاصها شوية رجال اللي يوقفوا معاها، هذا ما كان. فامي يجوا من 48 ولاية لهنايا ويجوزوا، عندهم la sécurité totale، عندنا الامن تاعنا راه قايم بها، الدرك تاعنا قايم بها، les agents تاعنا قايمين بها، ما عندنا حتى مشكل. ما تعيطي في اي وقت يكونوا معاك. انا les familles في الليل ما تامنوش تقولي لا راه هذا وين طلع النهار، لا لا الحمد لله ما عندنا حتى مشكل. عندنا من راه عندنا من القل من القال من القل حتى الغزوات، ما عندنا رحمة ربي الحمد لله اختي، contraire اختي انا الحمد لله. تجي en famille ما تخافش، تجي وحدك ما تخاف، تجي طفله وحدها ما تخاف، والحمد لله. واش نحوسوا اختي؟ وشنو هذا fort هذا عزيز، هذا ال fort هذا سيدي فرج، هذا fort عزيز خاش عنده تاريخ. احنا كما يقول لك التاريخ تاعنا هو اللي كما يقول لك عايشين به ومفتخرين به، à part التاريخ تاعنا ما عندنا حتى تاريخ اللي نفتخروا به. الحمد لله هذه هي. انا كي نجي لهنا نفرح، نحس روحي à l'aise، نبدل شوية كاع السمانه واحد خدام la pression تاع الغاشي كي تعرفوا واحد commerçant، بصح كي نجي لهنا شغل الكروسه داروا لها vidange، طب من برا من كلش. مرحبا بالقناة البلاد، لهنا المينا تاع سيدي فرج المفيد في امر السياحة، راهم يجوا في 48 ولاية لهنايا. حنا رانا ندو السياح بالبابورات يحوسوا يعني بسومه معقولة. الامن الحمد لله، السهرة حتى للصباح. سيدي فرج باين في التاريخ، التاريخ تاعو منا اللي دخل فرنسا، تبنى في 1972 بناه بومدين. كاين بزاف اللي حاسبين باللي هذو الاثار هذو خلاتهم فرنسا، هي ما خلاتهمش فرنسا، بناهم بومدين كاع. واش راكي تشوفي هنايا كاع بناهم بومدين في 72 على l'architecte بويان. هذه هي يعني واش نقول لك، fort سيدي فرج معروف على المستوى الوطني. عاودوا بزاف، عاودوا les hôtels هادو عاودوهم في زوج، طلاسو عاودوه كاع، عاودوا بزاف صوالح يعني. الحق هذه شهادة لله. السلام عليكم، سلخاف الاول وسد على كاع سيدي فرج نحوس، نولي ياك البحر، نولي les bateaux، نولي لها la sécurité في لها كلشي، لها كلشي مليحة، كلشي لها كل سكواس نتسدك لا وانا كاع تسدع كاع en famille. زدغ يزي وزون 4 تيراتن mais زدغ لي بناكني تاكي الشي هكا ديكا وندينا عشا وندنا ونظن ديكي صريغني. ني غاس الغاشي تسمع bien sûr الفيلمي الكاميرا سيك portable ولينا كاع ودن تسرع باش تبغونا داك. هذه la deuxième fois جينا هنا، هذه la deuxième fois. واش رايك؟ والله هايلة، صارت هنا ملاح، الامن، en famille هنا، حوايج ملاح، الامن موجود هنا، الامن كاين، تسمى تجي en famille هنا ما تخافيش. جينا vacances لهنا، بلاصة en famille، عجبتنا، فيها سهرات شابين هكا جينا. كنت تاعنا صباح نروحوا la plage، نحوسوا هكا، نعوموا، نريحوا، والعشيه نتغداو هكا، والعشيه نجوا هكا les soirées، نقعدوا ولا الكافيه. De temps en temps العشية نخرجوا هكذايا، نمشيو شويه، ça nous permet de marcher. Comme انا شوية j'ai une canne وكاع، ça me permet de marcher, voilà, pour la circulation du sang et tout ça. En même temps نخرجوا شويه، نريحوا شوية وكاع et cetera, voilà، نشموا شوية الهواء و c'est pour dégager un petit peu، نحيو ضيق الخاطر، le stress, voilà، تاع l'année complète de travail، de هكذا كلش. Voilà, c'est la période des congés. كي نقعدوا هكذا باك نشربوا غير قهوة هنايا، نديجاجيو ونشموا الهواء. شو الله يبارك الغاشي هنايا، الله يبارك، كاين la musique، كاين la sécurité, non, c'est formidable.